بجوز أكثر كلمة بسمعها طالب العمارة من أول ما يفوت هندسة معمارية هي كلمة كونسبت، سواء كان فهمانها أو بعده ما بيعرف شو يعني. حتى في بعض الجامعات وقت الطالب بده يعمل فحص قبول للهندسة المعمارية وهو لسه ما بيعرف شو عن هذا الفرع، بيطلبوا منه يعمل كونسبت لمبنى، ومن خلال الكونسبت اللي بيحطه واللي هو شيء طبيعي ما يكون فهمانه يا بينقبل يا لا. هذا الفيديو الأول بالسلسلة اللي بدنا نحكي فيها عن كتب مجال الهندسة المعمارية. الكتاب الأول اللي بدنا نبلش نحكي عليه اسمه كونسبتوال أو كونسبتشوال. وصراحة وقت عرضت على الانستغرام من خلال الستوريات فكرة الكتاب وإنه حنعمل هي السلسلة، لقيت الناس كثير تحمست وكان يمكن أكثر مرة بيتفاعلوا فيها. لكن الشيء الأكيد اللي بدي إياك تعرفه إنه هي أكثر سلسلة حتاخذ وقت وجهد، وهذا شيء طبيعي لأنك حتضطر مع هذا الكتاب تقرأ عدة كتب وتبحث وتقرأ مقالات ومراجع وتشوف مواقع لحتى تحسن توصل فكرة جيدة. وما بحسن أحكي أي فكرة قبل ما أكون أنا نوعا ما متمكن منها، بحيث أحسن أعرضها بأفضل شكل ممكن. طريقة عرض الكتاب ما حتكون عبارة عن سرد وبس. وقت بدي أحكي على أحد الكتب حأستغل هاي الفرصة لأبحث أكثر وأقرأ عن هذا الموضوع نفسه. لهيك ما حيكون الكلام فقط من الكتاب يلي بدنا نحكي عليه، لكن بيخدم نفس الفكرة. وللصراحة كنت مفكر حالي إنه فيديو واحد ممكن أوصل الفكرة تبع الكونسبت بشكل كامل، لكن مجرد ما بدأت أبحث وأقرأ أكثر وشوف مقالات ومواقع لقيت إنه الموضوع أوسع بكتير، وشخصيا تعرفت على كثير أمور ما كان عندي أي فكرة عنها. والحمد لله هي من أعظم الفوائد اللي عم لاقيها من خلال الفيديوهات ومن خلال التعليم والقناة، لأن أنا شخصيا عم كون عم أتعلم أكثر واحد قبل ما أكون عم فيدكم وأعمل فيديوهات ونحكي عن بعض المعلومات. بهذا الفيديو ححاول إني أركز على جزء كبير من موضوع الكونسبت، ولاحقا الفيديوهات قادمة حيكون في تفصيل ممكن لكل موضوع لحاله. بداية رح نحكي بهذا الفيديو كمقدمة عن الكونسبت وشو يعني، وليه بنستخدم التحليلات، وشو هو رسم الدايجرام أو الرسم البياني. وبعدين حنحكي عن أنواع التحليلات وتصنيفات التحليلات اللي ممكن نستخدمها لنطلع الفكرة اللي عنا بالمشروع المعماري. وبالأخير بنحكي على شوية مراجع ممكن تفيدنا وتخلينا نطلع أكثر على هذا الموضوع. الكونسبت كترجمة حرفية يعني مفهوم أو فكرة، وبالعمارة بنقصد فيها المعنى أو الشيء الأساسي اللي بده ينبع منه المشروع، وبيكون مثل الهوية الأساسية للمشروع. يعني مثلا مثل هذا المشروع لشركة بيج المعمارية، الفكرة واضحة إنه التفريغ وشكل المثلث هي شيء أساسي، بينما المدينة كلها عبارة عن أبراج طولية. كانت الفكرة المميزة هون إنه كسر هذا الروتين. وعندنا برج العرب مبين إنه شكل البرج والشراع تبع السفينة هو شيء أساسي بالفكرة. كل مشروع معماري لازم يكون عنده فكرة أو كونسبت مستند عليها، والكونسبت ومرحلة التفكير الأولية هي أول خطوة بالمشروع المعماري. وبعرف إنه بالجامعات أغلبنا بيشتغل الكونسبت بعد ما يخلص المشروع كله وبيشلفها غالبا تشليف حتى بدون ما يكون فهمان شو هي. لكن المفترض إذا مشروع فعلا كبير وعم تشارك فيه على مستوى عالي لازم فعلا يكون في عندك أساس قوي مستند عليه المشروع والفكرة كلها. وهي الفكرة بتكون إما لسد حاجة معينة أو لحل مشكلة ما أو حتى لخلق وإبداع فكرة من ولا شيء. الكونسبت فينا نمثلها مثل البذور للبناء، لأن هي الأساس والجذور اللي بدنا نكمل عليها باقي المشروع كله، وهي فعلا مثل النبتة تماما. الكونسبت المعماري ممكن نقول عليه فكرة أو رأي أو مفهوم أو نظرية أو خطة. في عدة معاني لكلمة كونسبت نفسها. طبعا طريقة التعبير عن الكونسبت متعددة، وبالمشروع المعماري في عدة أمور أساسية لازم نلتزم ونتقيد فيها، مثل الموقع العام ومتطلبات الزبون وحتى فكرتنا الأساسية. هي أمور أساسية لازم يستند عليها المشروع تبعنا. ومن الناحية الأكاديمية بيتم الحكم على المشروع إذا كان ناجح أو غير ناجح من خلال الكونسبت والفكرة تبعه. هل هذا المشروع فعلا في له أساس؟ ما في شيء اسمه أنا جبت الفكرة هيك من وين شيء، ما بعرف من وين اجت. هذا الشيء المفترض ما يكون موجود بالمشاريع الكبيرة واللي بتكون فعلا على مستوى. وتطلع على أي مشروع كبير بتلاقي إنه فعلا في فكرة مركزية المصمم اشتغل عليها، واللي هي بتكون واضحة بشكل كبير حتى بدون ما الواحد يحكي عليها. العمارة لازم تستند على معاني وجذور فعلا عميقة وراسخة، لهيك ما فيك تفصل العمارة عن التاريخ أو المواضيع التانية. وهذا السبب إنه الواحد بده يعمل مشروع بيضطر إنه فعلا يقرأ عن هاي المنطقة أكثر ويقرأ عن تاريخها ويرجع لعدة حضارات سابقة. بجوز مفتاح صغير يحسن فعلا يعبر من خلاله عن هذا المشروع، وتكون هي فكرة قوية جدا لهذا المشروع اللي عم نشتغل عليه. الكتاب اللي عم نحكي عليه اليوم عبارة عن تجميعة كبيرة جدا من المشاريع. اللي بركز عليه الكتاب هو جانب الكونسبت، إنه تحليل الأفكار الأساسية اللي مستند عليها المصمم خلال كل مشروع. هذا الكتاب عبارة عن جزئين، كل جزء بيتناول عدد من المشاريع المختلفة. مثلا الكتاب الأول بيركز على الأبنية السكنية والتعليمية والتجارية، بينما الجزء الثاني بيركز على التخطيط العمراني والمباني العامة إضافة لمباني تانية. الكتاب برأيي مفيد لعدة أسباب.
اولا مجرد انك عم تطلع على المشاريع وتشوف كيف المصمم فكر وكيف هاي الشركة فكرت، هذا الشيء جدا مفيد بالنسبة لك. ومع الوقت وكثر الصور والمراجع اللي حتشوفها حتكون قادر انت بيوم من الايام انك فعلا تفكر وتحلل بنفس هاي الطريقة، وحتى ان شاء الله افضل. وهي اللي ممكن فعلا نسميها تغذية بصرية. وطبعا ما في مقارنة ابدا بين تصفح الكتاب وتصفح البنترست. وعلى سيرة البنترست، بنهاية الفيديو حقلك على عدة روابط وتجميعات لتحليلات وشي بيخدم هاي الفكرة اللي عم نحكي عليها، إضافة لكتير أشياء أنا بصنفها على البنترست بحكي عليها بالتفصيل بآخر الفيديو. الميزة الثانية الجميلة بالكتاب إنه عم يركز على نقطة واحدة يعطيها حقها، واللي هي الفكرة تبع المشروع، وهذا بيضمن فعلا إنك تطلع بأفضل نتيجة. على فكرة الكتاب ما فيه كتابة أبدا، هو عبارة عن رؤوس أقلام جدا بسيطة. وهذا الشيء بيميز الرسم المعماري ورسم التحليلات، إنه لازم تكون معبرة عن حالها من خلال الرسم، وما في داعي اكتب جريدة كاملة عنها. وميزة ثانية أنا استفدتها من الكتاب إنه عارض مجموعة مختلفة من المشاريع لعدد كبير من الشركات، وهذا بيسمح لك إنك تشوف عدة طرق وآراء خلال التفكير والتصميم. وعلى فكرة رسم التحليلات والتعبير عن الأفكار في ناس متخصصة بهذا الموضوع، وبالشركات الكبيرة فعلا بيكون في ناس هن شغلتهم إنه كيف يعبروا عن هذا المشروع. وحتى في مرحلة تخصص ومجال بالهندسة المعمارية بمجال التقديم، كيف توصل وتعبر عن الفكرة أو المشروع تبعك. هذا النمط من الرسم اللي مستخدم لرسم التحليلات يسمى دايجرام، كترجمة حرفية اسمها رسوم بيانية، لكن معناها أشمل وخصوصي بالعمارة. وهو أسلوب له قواعد لحال، يعني طبيعة رسم مختلفة شوي، بيكون مرتب جدا، وغالبا بيتم من خلال رسومات رقمية مو يدوي يعني. وفي عدة قنوات فعلا موجودة على اليوتيوب بتحكي عن الموضوع بالذات، وخاصة رسم التحليلات باستخدام البرامج، كيف أتمكن من الأدوات وكيف أحسن أعبر عن الفكرة تبعي، وممكن فعلا تستفيد منه. وبنفس الوقت هذا النوع من الرسم ما بيكون دقيق مثل المخططات المعمارية. وظيفة هي المخططات أو الرسومات البيانية أن توضح المبنى والعلاقات بين عناصر المبنى، ما لها نمط واحد، لكن لازم تكون مبسطة ومفهومة لأي حدا. هلا حتكون عم تسأل حالك إنه شو الغرض أو الوظيفة من هاي التحليلات وهذا النوع من الرسم؟ هذا الشيء بيختلف حسب عدة عوامل، حسب الوقت اللي عم نشتغل فيه بالمشروع، سواء أنا عم نشتغل بالمرحلة البدائية الأولى ولا عم نشتغل بالمرحلة النهائية تبع التسليم، أو حتى بيختلف بين نوع المشروع بحد ذاته. يعني بالمراحل الأولى من التصميم أنا هذا الشيء بيساعدني لحتى أحسن طور الفكرة تبعي أكثر، وبكون فعلا حاسن إني حل عدة مشاكل من خلال هي التحليلات، مثل إنه برسم تحليل الموقع العام أو بعض التحليلات الأساسية والمتطلبات الموجودة عندي بالمشروع. المخططات هي والرسومات البيانية بنستخدمها حتى لنوصل الفكرة للزبون أو العميل أو حتى الدكتور بالجامعة، وحتى إننا كمصممين بتساعدنا جدا لنحسن نطور الفكرة تبعنا ونحسن نتفاهم بين بعض بشكل أفضل. وأيضا من ميزات هي المخططات إنه فعلا الوقت اللي بتاخده وقت يعتبر قليل جدا. بالنسبة لرسم المخططات دقيقة جدا، يعني إذا بدك توصل لأفكارك من خلال أحرف وكتابة غالبا بدك وقت طويل جدا، وإذا من خلال مخططات دقيقة غالبا بدك وقت أطول. بينما الرسوم البيانية بتوضح فكرة كبيرة بوقت قصير، وفيها مجال كبير للإبداع. وأيضا للمهندس المعماري حيحتاج خلال عمله على المشروع إنه يرجع لبعض الأشياء الأساسية، مثل تحليلات الموقع العام والمعطيات الأساسية اللي عندنا. وإذا ما كانت هاي المعلومات موجودة قدامه بشكل بسيط ومفهوم، غالبا هذا الشيء بده يروح كتير وقت ليرجع يبحث من أول وجديد أو حتى إنه يكتبها. وكتير أيام فعلا الواحد بس وقف بمشروع بيرجع للرسومات البدائية اللي راسمها، ممكن يلاقي الحل من خلال الرسومات اللي كان راسمها بالبداية. هاي المخططات والتحليلات بتأثر وبتشمل البناء بشكل كامل، مثل الخارج والداخل، الإضاءة، الارتفاع، الفتحات، شكل البناء، المناظر الطبيعية، الأسطح، أنواع النباتات، الهيكل، الألوان، وكتير أمور تانية. طيب شو هي الأمور اللي ممكن أعملها تحليلات؟ صراحة هون الموضوع شوي متشعب، وفي عدة معماريين إلهم عدة تصنيفات بهالموضوع، لكن لقيت هون تصنيف جدا مهم وشامل تقريبا للمعماري أندرو شابلين. المعماري هون اقترح فيها عدة تصنيفات ولقيتها شاملة بشكل كبير جدا. المصادر والملحقات كاملة اللي عم احكي عليها بتلاقوها بوصف الفيديو. بداية ممكن اعمل تحليلات للموقع العام، ادرس فيه الشمس والرياح والجوار، وكل نوع من هي التحليلات حنحكي ونطبق عليه أمثلة بوقت لاحق، لكن حاليا بكفي نعمل موجز سريع. تحليلات الموقع العام ممكن اعملها حتى قبل ما اكون شاغل على الفكرة من الأساس، وهي مثل ما حكينا هي من المعطيات الأساسية اللي بتكون الموجودة عندي بأي مشروع. النوع الثاني هو المقاطع العمودية، ممكن نوضح من خلال العناصر الطبيعية مثل الضوء والرياح والغطاء النباتي مع المبنى، وكيف دخول الإضاءة ومجرى الهواء للمبنى. وفعلا في كتير رسومات جميلة جدا وإبداعية من خلال المقاطع، بتلاقي إن المصمم حاسن يوصلك عدد من الأفكار الكبيرة من خلال مقطع واحد.
أو عدة مقاطع. وهي من ميزات الرسم المعماري والعناصر المعمارية. يعني بعض التحليلات اللي بتحسن توصلها من خلال المقطع ما بتحسن توصلها من خلال المسقط أو من خلال الواجهة أو من خلال المنظور. لهيك هي العناصر كلها مع التحليلات بتكمل بعض. لاحظ مثلا بعض الأمثلة الموجودة عندنا لتحليلات المقطع، أو ممكن نوضح توزيع الفراغات ضمن البناء، بحال كان عندي مبنى إداري مثلا وبيحوي عدة وظائف، مثل مبنى الإذاعة والتلفزيون اللي بالصين. وهذا من أجمل المشاريع اللي فعلا شغلها تحليلاتها بشكل جيد، وحنحكي على هذا المعماري بالذات لاحقا. أو حتى ممكن نوضح الطبقات واللايرات مثل تخطيط لمدينة أو موقع ما، وغالبا هذا بنستعمله بالتخطيط أكثر من التصميم. أو إني أوضح كيفية استخدام هذا المبنى والربط الشاقولي والرأسي للبناء. وبركز بهالنوع من التحليلات على السلالم، وممكن أيضا أعبر من خلاله عن وظيفة كل فراغ. وفي التحليلات التفجيرية أو يلي بنسميها الهيكلية، وهي غالبا بنستخدمها بالتنفيذية والرسم الإنشائي أكثر، وقت يكون عندي عدة طبقات سواء للواجهة أو الأرضية أو للسقف، فبنستعمل هذا النوع من التحليلات ليوضح لي أكثر عن طبيعة المواد والطبقات الموجودة عندي. وفي شغلة جدا مهمة بالتحليلات وممكن نستخدمها أكثر شيء، واللي هي التسلسلية، وإنه ترتيب المراحل وكيف وصلنا لهي الفكرة. على سبيل المثال مثل هذا المجمع السكني بسنغافورة، واللي هو بالنسبة إلي من أجمل المشاريع اللي شفتها. كيف حسن المصمم يوصل لنا فكرته القوية جدا من خلال التحليلات حتى من دون أي كلمة. وهذا المشروع إلى محاضرة عتيد أنصحك إنك تشوفها. وهذا النوع من التحليلات مثل ما حكينا هذا أكثر شيء بنستخدمه. بوضح إنه الكتلة كانت عندي بهالشكل، بعدين صارت بهالشكل، بعدين تطورت أكثر. وفي نوع من المخططات بتكون مثل تجميعة لخطوات عدة، وبتساعد المعماري ليثبت فكرته بشكل أقوى. مثل إني جمعت هاي الفكرة وهي ليطلع عندي الشكل النهائي. الرؤية أو اللي بنقول عليها الريفيو كمان جدا مهمة، وبتوضح لي كثير أشياء من خلال التحليلات. يعني يوضح كيف الأشخاص أو السكان بيشوفوا البناء من جوا، أو كيف حتكون الرؤية عندي جوات البناء. وبعض المعماريين حتى بيحسنوا يوصلوا أفكار دقيقة جدا، مثل الإحساس اللي ممكن يحسه الشخص جوات هذا البناء، أو كيف حتكون ملمس المواد. هي بعض التصنيفات لموضوع التحليلات، وطبعا في كثير أنواع تانية، وكل معماري يعبر بطريقة مختلفة. ومن الأمثلة اللي حتشوفها من خلال المراجع اللي احنا بعتها حتلاقي إنه في كثير أنواع تانية احنا ما حكينا عليها، لكن هون حكينا موجز لبعض الأمور. وشخصيا وقت بدي أحكي أو أعلم عن هذا الموضوع بصنفها بطريقة تانية. بصنف إنه في عندي تحليلات للموقع العام، وفي عندي تحليلات للكتلة، وتحليلات للمسقط، وتحليلات للمقطع، وتحليلات للواجهة. وكل نوع من التحليلات ممكن نوضح منه عدة أفكار مختلفة. وبعد ما عرضنا أنواع التحليلات بشكل مبسط، خلينا نحكي عن بعض القواعد الأساسية اللي لازم نتبعها لنطلع بأفضل شكل ممكن من خلال هاي التحليلات والرسومات. أولاً خلي عندك فكرة إنه ما في قواعد ثابتة لرسم الأشكال والتعبير عن الفكرة، لكن المهم يكون فعلاً في تناسق بشكل كبير. حتى بطريقة الترتيب لازم يتم الاهتمام فيها. استخدم كلمات مفتاحية للتعبير عن الرسومات البيانية، مثل العنصر النباتي، الطرقات، الجوار، الشمس. لا تبالغ بموضوع الكتابة وإنك تكتب جريدة كاملة، وبنفس الوقت لا تترك هاي التحليلات من دون كتابة أبدا. قلل من الألوان، ولازم يكون فعلا في تناسق بين الألوان. وما في مشكلة إذا دمجت عدة مخططات سوا، لكن المهم ما يكون الموضوع جدا معجوق وتكون الفكرة واضحة من خلال هاي المخططات. وما في عدد محدد للمخططات أو الرسومات التوضيحية أو البيانية، لكن لا تبالغ زيادة وإنك تعمل كل المخططات اللي حكينا عليها. حاول تستخدم فقط الشيء اللي بيعبر عن فكرتك الأساسية، ولا تفترض إنه الشيء الواضح بالنسبة لك هو واضح لكل الناس. وهي من الأمور اللي الواحد فعلا بيعانيها وبيحس فيها. عكتر ما بتنسجم بهذا المشروع بتصير تتخيل إنه الناس كلها هذا الشيء بديهي لازم يكون عندها، لكن هذا الشيء فعلا مو بديهي عند حدا. لهيك مثل ما حكينا ضروري إنه اذكر مفتاح قدام التحليلات، إنه مثلا الربط الشاقولي، الربط الأفقي، العناصر النباتية، توزيع التراسات، هي الأمور كلها فقط عبارة عن عناوين بسيطة. وحافظ على البساطة قدر الإمكان. بجوز يحس الشخص إنه عملية المخططات التحليلية هي عشوائية، لكن على العكس تماما، هي عملية بترتب الأفكار إلنا كمصممين بالبداية، وحتى للعملاء والجمهور، وبتساعدنا نطور الأفكار ونخفف كثير من الكلام. أهم شيء فعلا تكون التحليلات متناسقة ومرتبة بشكل جيد. وبالأخير خليني أحكي لك على بعض المراجع اللي ممكن تفيدك تطلع أكثر على هذا الموضوع. لكن قبل ما أحكي عن المراجع خليني أقول لك شغلة مهمة. المراجع والتحليلات اللي عم ابعتها هي اللي تستفيد منها وتتعلم أكثر عن موضوع الرسم المعماري، كيف نقدم المشاريع تبعنا، واللي هو المحتوى الأساسي لهي القناة. ما الغرض أبدا إنك تاخذها مثل ما هي وتحفظها عندك وبدون ما تستفيد منها، وأكيد مو الغرض إنك تستخدمها مثل ما هي بالأساكيز أو المشاريع تبعك.
وإلا أنا ما كنت عذبت حالي وروحت كل هذا الوقت من التحضير والتصوير والمونتاج وهالقصص لحتى أنت تاخذها وما تستفيد منها. بعرف هذا الكلام مو للكل، لكن في جزء للأسف دوما بيتعامل مع المواضيع بهذا الشكل، لهيك هي ملاحظة ضرورية مهمتي إني أقول لك إياها، وبالنهاية الموضوع راجع إلك. وبرجع بذكر إنه هدف هاي القناة هو تعليمي أكثر ما يكون أي شيء تاني. ضروري نضل متذكرين هذا الشيء ونحن عم نشاهد ونشوف هاي القناة. ولإعداد هذا الفيديو استفدت من عدة مقالات، من أهمها مقالين على موقع أركسوب، ولقيت فعلا عدة مقالات متعوب عليها ومهمة وبتخص العمارة، لهيك أنصحك بالموقع كله وتطلع على بعض الأمور الموجودة فيه. وأيضا في مكتبة كاملة وكبيرة لموضوع التحليلات، وإلى موقع خاص اسم الموقع كونسبت دايجرام، استفيد منه وطلع أكثر على الموضوع. وبالأخير في ملف على حسابي على البينترست مجمع فيه عدد من التحليلات ممكن تستفيد منها، والبينترست بيعطيك ميزات بالبحث فعلا رهيبة. ومجرد ما حفظت بعض الصور عندك وعملت للملف متابعة بصير دوما بيطلع لك نماذج ورسومات مشابهة. ما حطول عليكم أكثر من هيك، وإن شاء الله بفيديوهات قادمة حنحكي على الموضوع بالتفصيل أكثر، ونتعلم كيف طلع فكرة لأي صورة موجودة عندي. يعني لو ما أنا شاغل المشروع ممكن أيام فعلا أحسن طلع له عدة تحليلات وعدة أفكار. موضوع التحليلات هي فعلا مهارة لازم الواحد يتمكن منها، وهذا الشيء اللي بنقول عليه مهارات التقديم اليدوي أو حتى المعماري بشكل عام. وما بدي أذكركم إذا شايفين المحتوى اللي عم يتقدم إنه فعلا مفيد وحاسين بالجهد الكبير اللي عم ينبذل، فلا تنسوا تشاركوا هذا الشيء مع رفقاتكم ومع الناس المهتمين بموضوع الرسم والعمارة. وأنا شاكر الناس جدا اللي عم تساعدنا لحتى نوصل هي الفيديوهات لعدد أكبر، وخاصة للناس اللي عم تشارك هذا الشيء على القنوات على التليجرام أو حتى الجروبات على الفيسبوك، فأنا جدا شاكر لكم. وهذا الشيء جدا بيساعدنا لحتى نحسن نطور أكثر ونقدم فيديوهات بشكل أفضل، وبالنهاية أنتم جزء من هذا المشروع. شكرا على المشاهدة والسلام عليكم.